ديالها جوج، يعني غنكتبها sous forme de ax au carré plus bx plus c. وكنحل هاد q de x كنلقاها par identification بحال داكشي اللي درنا في premier ordre. Deuxième cas. Deuxième cas, كتكون فيه الكوسينوس والسينوس. alors في هاد لو كا شنو كيكون عندي f de x est égal à p de x exponentielle alpha x. لا ماشي هادي، فوالا هي هادي زعما f de x est égal à p de x fois exponentielle alpha x مضروبة في الcos ou bien مضروبة في السين. alors on cherche une solution particulière sous forme de yp est égal à exponentielle alpha x fois x أس s fois هادشي q de x، واحد q de x اللي هو polynôme مضروب في الcos plus واحد البولينوم r de x مضروب عاوتاني في السين. هذه هي ليكواسيون particulière avec degré ديال q كما قلنا بحال قبيله نيشان degré ديال q كيساوي degré ديال r كيساوي degré ديال p. بون s حتى هي نفس الحاجه باش كنحددوها كنشوفوا ديك الفا بلس اي بيتا. شنو هي الفا؟ الفا عندي هي هذه و اي و بيتا شنو هي اللي كتكون لاصقه في الكوسينوس والسينوس. دونك كنحط الفا بلس اي بيتا وكنشوفها واش غاسين. الا ما كانتش غاسين اس غتكون كتساوي زيرو، الا كانت غاسين دونك اس تكون كتساوي واحد. هنا كاينه غير دو كا، ما كاينش اس تيغال دو. صافي شنو كيبقى لينا؟ كيبقاو لينا لي بولينوم كيو و لي بولينوم ار وكن كنحسبوهم بار ايدونتيفيكاسيون صافي. واضح حتى لهنا؟ واضحه. ما غادي نشوفو في لي زيكزارسيس غادي يبان كلشي. نبداو بليكزارسيس 7. ليكواسيون الاولى عندك الاولى والثانيه كلهم غادي نحسبوا غير لي زيكواسيون هوموجين. فشنو قلنا في لي زيكواسيون هوموجين؟ على حسب الدلتا، يعني كنرجع هاد لا فونكسيون هادي sous forme de quoi sous forme d'une équation caractéristique. هاد l'équation caractéristique هي هي a r au carré plus b r plus c est égal à 0. donc هي كاتبها هنايا، هو البروف كاتبها هنايا هي هادي. لقينا لقينا لي غاسين ديالها، لقينا 3. بما انه لقينا بحال هكذا دونك الدلتا ديالها غنكونوا لقيناها هي كتساوي 0. مزيان كتساوي 0 دونك لا راسين هي شنو هي موان بي سور 2 اللي هي 6 سور 2 اللي هي 3 صافي. وكنضربوها في ليكسبونونسيال. ديما تفكروا بلي في ليكواسيون هوموجين هادوك لي غاسين اللي كنديرو ديما كنضربوهم في لي زيكسبونونسيال. دونك كتعطيني ax plus b le tout fois exponentielle 3x. هذه ليكواسيون هوموجين حيتاش هنا لقينا دلتا كتساوي 0. غادي نشوفوا الثانيه غادي نلقاو بلي دلتا عندنا كتساوي موان 36 يعني نيجاتيف. بما انها نيجاتيف دونك نتفكروا لي سوليوشن ايماجينير، وهاد لي سوليوشن ايماجينير كيفكرونا في الكوس وفي السين. دونك غادي تكتب ليا هاد y h sous forme de a cosinus شي حاجه x plus b cosinus شي حاجه x avec هذيك شي حاجه هي لا بارتي ايماجينير عاوتاني مضروبه في اكسبونونسيال واحد الحاجه فوا x وهذيك الحاجه هي لا بارتي ريال. هنا حسبنا خدينا ليكواسيون كاركتيرستيك
حسبنا الدلتا لقيناه négatif. درنا les 2 solutions les 2 racines ديالهم لقيناهم هما 2 plus i 3i et 2 moins 3i. donc غادي نجي نعوض exponentielle شي حاجة x هاديك شي حاجة راه هي البارتي réelle donc 2x عاوتاني a cosinus شي حاجة x plus b sinus هداك الشي اللي في الداخل راه هو هذا 3 3 ماشي moins 3 باش ما تغلطوش هادي راه 3 كنحطو 3 ماشي moins 3 صافي دونك حنا لقينا ليكواسيون هوموجين ديالنا هادو بالنسبة لي دي زيكواسيون الأولين لي زيكواسيون اللي بقاو كيحتاجو إيكواسيون هوموجين زائد سوليوشن بارتيكوليير صافي غادي نبداو بليكواسيون هوموجين كنقلبو على الدلتا الدلتا عندي شناهي ليكواسيون كاركتيرستيك ديالنا بعدا شناهي هي هادي باينة بلي راه لي غاسيني بلا ما نحسب الدلتا لي غاسين ديالها هما موان 1 باينين دونك لقيت جوج دو غاسين وقتاش كنلقاو دو غاسين فاش كتكون دلتا بوزيتيف دونك غادي تكتب ليا هاد ليكواسيون سو فورم ا اكسبونونسيال الغاسين الاولى اللي هي موان 1 فوا اكس بلس بي اكسبونونسيال الغاسين الثانيه اللي هي بلس 1 فوا اكس هادي هي ليكواسيون هوموجين. D'autre part, le second membre de l'équation initiale est de la forme p de x exponentielle alpha x. نشوفو هاد الدوزيام second membre voilà هو 1 plus x au carré صافي دونك 1 واحد البولينوم مضروب في ليكسبونونسيال ما باينش دونك غادي تبين لينا بلي الفا كتساوي 0 اكسبونونسيال 0 هي واحد عليها ما بقاش اللي عندي هنايا دونك p de x تيغال x au carré plus 1 يعني هذا هو لو بروميير كا ماشي الدوزيام كا اللي فيه السينوس البروميير كا كيكون فيه البولينوم فوا ليكسبونونسيال الدوزيام كا كيكون فيه البولينوم فوا ليكسبونونسيال فوا السينوس ولا الكوس هنا عندي لا سينوس لا كوس دونك راه البروميير كا صافي ماشي ما شفناش الإكسبونونسيال هنا نقولو لا هادشي كيعني بلي هاديك الألفا اللي عندي راه كتساوي 0 دونك كتعطيني إكسبونونسيال فوا 0 اللي هي واحد صافي دونك غادي نشوفو شنو كنا قلنا دونك ليكواسيون إيكغيك بي كتكتب سو فورم دو كوا واحد البولينوم كي فوا إكس أس إس فوا إكسبونونسيال ديال ألفا إكس هادي خاصها تحفظ عندي ألفا كتساوي 0 غادي نمشي نشوفوها في ليكواسيون كاركتيرستيك ونشوف واش هي غاسين ها هي ليكواسيون كاركتيرستيك نعوض r بزيرو 0 موان 1 إيكال 0 ميمكنش يعني ماشي غاسين بما أنها هاد ألفا ماشي غاسين دونك s غادي تكون كتساوي 0 سيتادير x أس s كتساوي واحد اللي هي x أس 0 واضحة غنعاودها عندي l'équation particulière كتكتب sous cette forme q واحد البولينوم فوا x أس s فوا exponentielle ديال ألفا x ألفا عندي كتساوي 0 غادي نمشي نشوفها باش أنا نقلب على هاد الx على x أس s باش نقلب على s بلوتو كنمشي عند ألفا كنشوفها في l'équation caractéristique واش راها غاسين هنا ما عنديش غاسين 0 موان 1 كتعطيني موان 1 يعني ماشي غاسين ديال هاد ديال ليكواسيون كاركتيرستيك دونك بما انه ماشي غاسين قلنا هنايا سي الفا ني با غاسين دو ليكواسيون كاركتيرستيك هنا الوغ اس كتساوي 0
هادشي